رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وله الحمد في الآخرة. وله الحمد في الآخرة. وله الحمد في الآخرة. وله الحمد في الآخرة. وهو الحكيم الخبير. وهو الحكيم الخبير. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وما ينزل من السماء وما يعرج فيها. وما يعرج فيها. وما يعرج فيها. وهو الرحيم الغفور. وهو الرحيم الغفور. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. وقال الذين كفروا لا تأتينا الساعة. لا تأتينا الساعة. لا تأتينا الساعة. قل بلى وربي لتأتينكم عالم الغيب. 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 لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض फिर से पढ़ें, जबर जेर पेश का ख्याल रखें. لا يعزب عنه مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ولا أصغر من ذلك ولا أكبر إلا في كتاب مبين. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات. أولئك لهم مغفرة ورزق كريم. أولئك لهم مغفرة
والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم والذين سعوا في آياتنا معاجزين أولئك لهم عذاب من رجز أليم أولئك لهم عذاب من رجز أليم ويرى الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي الذين أوتوا العلم الذي أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي फिर से أنزل إليك من ربك هو الحق ويهدي إلى صراط العزيز الحميد ويهدي إلى صراط العزيز الحميد وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم وقال الذين كفروا هل ندلكم على رجل ينبئكم إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد إذا مزقتم كل ممزق إنكم لفي خلق جديد أفترى على الله كذبا أم به جنة أفترى على الله كذبا أم به جنة جنة بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد بل الذين لا يؤمنون بالآخرة في العذاب والضلال البعيد أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض وما خلفهم من السماء والأرض أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض أفلم يروا إلى ما بين أيديهم وما خلفهم من السماء والأرض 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 وما
خلفهم من السماء والأرض إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن نشأ नशा नहीं है नशा फिर से इन نشأ نخسف بهم الأرض أو نسقط عليهم كسفا من السماء إن في ذلك لآية لكل عبد منيب إن في ذلك لآية لكل عبد منيب ولقد آتينا داود منا فضلا ولقد آتينا داود منا فضلا يا جبال أوبي معه والطير يا جبال أوبي معه والطير وألنا له الحديد وألنا له الحديد أن اعمل سابغات وقدر في السرد أن اعمل سابغات وقدر في السرد واعملوا صالحا إني بما تعملون بصير ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر फिर से पढ़ें ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير फिर से पढ़ें और जहाँ पर कलकला करना है सिर्फ वहीं करें इसके अलावा नहीं ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان يعملون له ما يشاء من محاريب
وقدور الراسيات من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من سأته إلا دابة الأرض تأكل من سأته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.